كشفت اللجنة الفنية التي شكلها اللواء أشرف الجندي محافظ الغربية لمراجعة إجراءات الأمان والسلامة بسيرك طنطا عن مفاجآت جديدة في حادثة بتر يد مساعد مدربة الأسود محمد إبراهيم بعد تعرضه لهجوم نمر أثناء العرض. وأوضح تقرير اللجنة التي ضمت مسؤولين من الطب البيطري والثقافة والإدارة القانونية ورئيس حي أول طنطا أن أقوال الضحية حول ترك الحيوانات بلا طعام غير صحيحة، حيث أثبتت المعاينة أن الحيوانات تتلقى تغذية يومية منتظمة. حيث كشف تقرير مديرية الطب البيطري بالغربية عن مفاجآت مدوية في واقعة بتر يد مساعد المدرب بسيرك طنطا بعد أن هاجمه نمر أبيض أثناء العرض، بأنه يتم إطعام الحيوانات بدواجن طازجة بواقع من 8 إلى 10 دجاجات لكل حيوان، بالإضافة إلى 2 كيلو لبن وعدد من 4 إلى 5 بيضات لكل حيوان بصفة يومية. وأضاف التقرير أن التطعيمات للحيوانات كلها مكتملة وتم تحصينها داخل مقر السيرك. وأكد تقرير الطب البيطري أن النمر الأبيض الذي هجم على العامل هي أنثى بنغالية بيضاء عمرها 5 سنوات تدعى بوكا، وهي في حالة صحية سليمة ولا تعاني من أي أمراض. وقررت لجنة الطب البيطري استبعاد النمر الأنثى بوكا من العروض لمدة 5 سنوات كإجراء احترازي لمنع تكرار الحادث مرة أخرى. وزار اللواء أشرف الجندي محافظ الغربية محمد إبراهيم عبد الفتاح مساعد مدربة السيرك الذي تعرض لهجوم نمر أثناء العرض بمدينة طنطا وذلك بمستشفى جامعة طنطا، جاءت الزيارة للإطمئنان على حالته الصحية والتأكد من توفير كل أوجه الدعم والرعاية له ولأسرته. وفي خطوة تعكس التزام الدولة بتأمين مستقبل المواطن المتضرر، قام المصاب محمد إبراهيم عبد الفتاح بتوقيع عقود عمله الجديدة أمام محافظ الغربية بعد أن تم التنسيق مع مديرية القوى العاملة لتوفير وظيفة مناسبة لحالته الصحية. وأكد المحافظ أن هذه الوظيفة ستكون بداية جديدة له، وأن المحافظة ستظل داعمة له حتى يتجاوز أزمته. وكان قد تعرض محمد إبراهيم مساعد مدربة الأسود النوسة كوتا خلال العرض لهجوم أحد النمور، مما تسبب في بتر ذراعه بعد أن حاول الفريق الطبي عدم بتر الذراع، ولكن هذه المحاولة باءت بالفشل بسبب تهتك الأوردة وعمق الجرح. وقام والد العامل الذي تعرض للإصابة بدفن ذراع نجله، وسوف نوافيكم بمزيد من التقارير حال توفرها لدينا. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.